إنسان كاملا في المسيح يسوع. مساء الخير واهلا بيكم وحلقه جديده من مساء الخير امريكا. انتوا عارفين برنامجنا بيتكلم دايما على اللي بيحصل في امريكا وبارت والجزء اللي انا بحبه جدا من البرنامج ده لما بنيجي نتكلم على success story، على قصص نجاح، على ايفنتس او اشخاص ليهم تاريخ حلو ومشجع ومفرح وبيحط امل لينا. يعني بصراحة الأخبار مش حلوة أبدا، ما بين الغلاء، الكونسيومر اندكس طلع و 8.5، كنا بنتمنى يكون أقل شوية، اللي هو بيدل على غلاء الأسعار كنا نتمنى أن يكون أقل، ولكن يبدو أن احنا يعني الغلاء هيستمر معانا لوقت نتمنى انه ينزل، لكن اخبار يعني مش حلوه. فلما بنلاقي حاجه مفرحه، حاجه بتدي الامل، ببقى سعيد جدا انه نقدمها معانا ونتكلم ونشوف حاجه كده بتخلينا كلنا نفرح يعني. فالنهارده معانا واحده مننا، one of us، سيده مصريه ولدت في القاهره، جت هنا مع الفاميلي بتاعتها وهي صغيرة، وتقدروا تقولوا انها عملت الامريكان دريم او بتحقق الامريكان دريم. ده اللي احنا عايزين النهارده نشوف. معانا زيزيت مولينس. اهلا بيك يا زيزيت، وانا سعيد جدا بوجودك معانا النهارده. سعيد ان انت تدينا امل انه مازال الناس قادره على تحقيق الامريكان دريم. اتفضل. ثانك يو، ميرسي خالص لان inviting me النهارده ان انا speak to everybody, and yes, I am living the American dream, and it's not impossible. مش حاجة ما تقدرش تحصل. مش مستحيلة. Exactly. ممكن تحصل. so أما بص عليا أنا، شوف أنا عملت إيه. أقول ممكن أي حد يعمل. إحنا بقى النهاردة هنروح هنشوف أنت عملتي إيه. أولا مين زيزيت؟ أنا زيزيت. جيت هنا في أمريكا وأنا 13 سنة مع بابا و3 أخواتي بنات. أنا تاني واحدة، الكبيرة نانا وأنا زيزيت، وبعدين عندي إيفات، وبعدين داليا. بابا معروف في الكنيسة هنا، دايما بيكتب في الأخبار بتاعت هنا، والدكتور صبحي معروف في الكنيسة. احنا متربيين هنا. بيكتب مقالات معايا في الأورثودوكس نيوز، فأنا أعرف الدكتور صبحي كويس جدا. اتفضلي. ميرسي. فجينا هنا أمريكا وابتدينا حياتنا حاجة different لينا بالنسبة لنا. طبعا we didn't speak English. كنت 13 didn't speak any English. It was very hard, very very difficult. وطبعا بابا عشان 4 بنات وخايف عليهم و very صعب طبعا. بس obviously he did a very good job because كلنا الحمد لله very successful. We're raised in church. We raised our kids and our grandkids in church, so we enjoy being part of the church and actually اللي هو عمله معنا. دخلتي طبعا السكول سيستمز هنا كأي ناس صغيرة جت هنا، وحصلتي على ايه؟ قولي لي. دخلت الهاي سكول هنا، وكان صعب بالنسبة لي عشان ما كنتش بعرف أتكلم إنجليزي، بس I tried really hard
كانوا لما يضحكوا عليا لما اقول حاجه اقول لهم ما تضحكوش عليا، علموني فهموني. صح. So my friends really helped me a lot. بس I was determined ان انا to be successful one day. صح. وده جه الصراحه من بابا، وعشان هو ما عندوش صبيان انا اللي كنت الولد بتاعه if you know what I mean. So بابا كان دايما يزقني انا اعمل حاجات، اروح اعمل له الايرنز بتاعه او حاجات في مصر، روح يعمل لي كده. كان دايما بيخليني انا اروح واعمل. علمني من وانا صغيره ان انا اكون very independent واعرف اتكلم. So it was very helpful كمان لما جيت هنا، عشان على طول I was determined ان انا I have to do something. I wanted to discover what's, you know, how would it be to be successful, Hannah. And so I went to school, but after high school I got married really early at 17, and I had 2 kids right away. And so I couldn't go to college. 17 سنة علشان بابا كان صعب قوي قوي. وأكيد هو سمعني. علشان طبعا protecting us. So the only way I was like, okay, the only way I can get to go out إن أنا أتجوز. To have some freedom. Exactly. فأنا وأخواتي كلنا الصراحة اتجوزنا كلنا في 18, 17. So عندي 2 beautiful adult children دلوقتي. Chris, who's turned 40. Wow. He's a police officer في Glendale. Jenny عندها 37. She was also very successful. Both of them are married. وعندي 5 grandchildren دلوقتي. Wow. So I can't ask for anything better. But during that time, I, you know, grew up. The kids were in school. I decided to apply for a job in the city of Glendale. I was in the banking industry before. كنت شغالة في البنوك الأول. Yeah, كنت بشتغل في أكيد أنت تعرف كراكر بانك. طبعا. اشتغلت أنا في كراكر. Oh really? Okay. Yeah. فينا طبعا الصغيرين ما يعرفوش الاسم خالص. مشي بعد كده قفل يعني. Yes. هو ويلز فارجو دلوقتي. وكان في Pacific. You remember Yes, Pacific? I remember Pacific. Security Pacific. We're giving away our age. No, I know. اشتغلت في البنكين دول. Yeah, I did too. I did. So after leaving the bank, رحت the city of Glendale. قدمت هناك and I got accepted. اشتغلت في water and power. Yeah. And I was in customer service. So I started really entry-level position. Yeah, طبعا. water and power هي اليوتيليتي كومباني اللي مسؤولة عن city of Los Angeles بس. فتفضل. So Glendale عندهم their own water and power. Yes. زي بيربانك واحنا نتكلم على بيربانك دي هي بتاعت جلينديل مش بتاعت السيتي اوف LA. Right. Okay. So Glendale water and power. Yes. Okay, I got you. وبعد كده I moved on. لقيت advancement في الفاينانس department فقدمت and I worked in finance. وكنت بعمل accounts receivable, accounts payable. بس وانا في الفاينانس حد جالي من اليونيون وقال لي why don't you be a union rep to represent the employees في الcity. I thought about it and I said okay, I want to get involved. So I became a union rep, but a year after they elected me to be their president for 1,500 employees, and I was very young at the time. تعرفين يعني هي بالتالي بدأت تدخل المجال ممكن نسميه السياسي، انهم اختاروها تبقى مندوبة عن العمال في النقابة، وكانت مجرد مندوب للنقابة، ولكن بعد سنة أصبحت رئيسة للنقابة نفسها. واو، ده within 1 year. Wow. Yeah, after لأني كنت بعرف الفاينانس كويس قوي. I had access للريكورد بتاع الفاينانس، وكنت بقعد مع السيتي مانجر او الكونسل بتكلم intelligent لاني بعرف البوكس. فابتديت get exposed لان انا اقعد مع elected officials، وكنت في meetings مع
you know السيتي مانجرز. فبدأتي تدخلي في هذا المجال وتبقي بتقابلي ناس كتير المسؤولين يعني the officials اللي موجودين في السيتيز، وبعدين باعتبار عندك الباك جراوند في الحسابات والفاينانس فطبعا you looked very intelligent. at least I said it was scary. طبعا الاكسبيرينس اللي الواحد بياخدها ما فيش شك انها بتعمل له ثقه كويسه وبتخليه مصدر ثقه كمان. مظبوط، لاني اما بصوا عليا كده وبعدين كنت ساعتها I think I was like 28، كنت لسه برضه صغيره and like دي مين دي اللي هي طالعه وعماله تقول لنا لازم تعملوا كده وتعملوا كده and I worked really hard يعني I negotiated مش عارفه negotiation اسمها ايه بالعربي بس كملي وانا هجيبها برضه عربي negotiated الكونتراكتس بتاعت الكومبنسيشن بتاعتهم والبنفيتس بتاعت الامبلويز اللي عندهم grievance اللي عندهم الحاجات دي كلها. انا كنت بقعد على التيبل مع السيتي ونعمل negotiation وتبداي تعملي اتفاقيات معهم. وبعدين انا الصراحه مش حاجه اتعلمتها لاني ما فيش حاجه تروح مدرسه تعلمك كده. it was حاجه من جوايا. I knew like it was natural for me to do this so it became successful لاني ما كنتش خايفه ان انا اعمل. I was doing it عشان كنت عايزه اساعد الامبلويز لما يكون عندهم اي مشكله. فهي باعتبارها كانت رئيسه النقابات او النقابه فكانت دايما بتدافع عنهم وبتدخل في الاشكالات بتاعتهم وبتحاول توصل لحلول من اجل العمال اللي هي او الموظفين اللي هي بتمثلهم كرئيسه للنقابه. مظبوط. وبالتالي برضو المسؤولين عرفوكي برضو. مظبوط. ما هو برضو خد لك الاوبورتيونيتي او الفرصه ان انت تكوني within الدايره اللي موجوده عن الناس المسؤوله عن السيتي في الوقت ده. مظبوط. الكونسل كلهم عرفوني، الماير. ابتديت الريليشن شيب بتاعتي معاهم تبقى فيري ايزي ان هم يتصلوا بيا زيزيت عندنا مشكله هنا ممكن تكلمي الامبلويز ممكن تشتغلي. فاصبحتي كمان بتحلي المشاكل مش يعني هو دايما في فريكشن شويه بين اليونيون وبين المسؤولين لكن بيعتمد على مندوب اليونيون او رئيس اليونيون هو هل مجرد بيعارض المعارضه نفسها ولا لانه يلاقي حلول. ولما بتبقى بتاخد يعني الابروتش بتاع نلاقي حلول فبتلاقي كل الناس بتتصل ببعضيها وبيحاولوا كله بيجو بالجود فيث بالظبط انه عايز يحل اشكال مش عايز يوقع الدنيا او يعمل اشكالات جديده. لاني انا ما كنتش التيبيكال يونيون ان انا ازعق اشتمهم بتاع and then we enjoyed a very good relationship مع الامبلويز ومع المانجمنت. كان عندنا very solid relationship. حتى قد ايه في البوزيشن ده؟ 10 سنين. واو. خلوني 10 سنين وبعد كده وانا بعمل في اليونيون وبشتغل في الفاينانس and a mother for 2 little kids. I wanted to get my degree لاني ما كنتش جبتها لسه عشان كنت اتجوزت وعندي العيال والحاجات دي كلها. So I decided I got my degree. I graduated with bachelor's in business. وبعدين as soon as I graduated لقيت عندي open في economic development as an economic development manager. Economic development basically deals مع business community في Glendale. So I started now, I stepped down as the president and I went to economic development and then I started building relationship بقى مع البيزنسز في Glendale. وعملت associations للبزنس وعملت لهم bids which is business improvement districts. More and more attention بقى جات لي من الcity manager. They're like, okay, she's really working hard. فبعد كده كلموني كان عندهم opening في الأوفيس في السيتي مانجر وقالوا لي عايزينك تيجي تشتغلي عندنا في الأوفيس تشتغلي directly مع الماير والكونسل على يعني ايه بقى السيتي مانجر؟ فاهميني يعني ايه السيتي مانجر؟ The city manager is kind of the CEO of the organization. He's the chief executive officer. The actual running the operation بتاع السيتي كلها. Yes. بالظبط. Everything is under him. Technicalities والprocedures وكل البروسيسز اللي بتgo through. Yes. He handles
all the departments, water and power, police, fire, public works, parks, You're managing everything. the whole Yeah. city operations. Yeah. فرحت السيتي مانجرز اوفيس وابتديت اشتغل. كل ده احنا لسه في جلينديل. ده كله 25 سنه في جلينديل. Okay. So انا بدي 25 سنه في 15 minutes. So رحت هناك في city manager's office و my relationship بقى more and more working مع الماير والكونسل على community issues. طبعا جلينديل فيها large population Armenian. ف they at the time كانوا عايزين recognize the Armenian genocide. Yes. It was a very big issue عندنا في الcity. So we started looking على حاجات نقدر نعملها to promote diversity في الcity ما بين Armenians, the Latinos, the Filipinos. So they put me in charge of the program for Good. dealing with everyone. جلينديل اللي ما يعرفش السيتي في جلينديل فيها يعني الارمينيانز هناك، الارمن بيعتبروا تقريبا الغالبيه اللي موجوده هناك، والسيتي كانت عايزه تعترف بمذبحه الارمن. وعلى فكره امريكا خدت وقت طويل قوي لغايه ما اعترفوا، بس اعترفوا بيها بعد كده. اعتقد انه ترامب اعترف بيها. Yeah, but في issues دلوقتي لسه مش بالظبط. فالسيتيز في سيتيز كتيره بتعترف، وفي ستيتس بتعترف، وفي كاونتيز بيعترف، وفي كاونتيز ما بيعترفوش. يعني ما من الحاجات الجميله في امريكا انه في حكم ذاتي. يعني السيتي بتبقى دولة باي اتسلف بنفسها في حاجات كتيرة زي الكاونتي، زي وهنتكلم على فكرة على النظم دي، ايه الفرق بين كل النظم المختلفة دي. لكن في استقلالية بتبقى موجودة، فممكن سيتي تبقى موجودة في ولاية تعترف بحاجة، وممكن ولاية ما تكونش معترفة بيها. وده حلو لأنه كل حاجة بتبقى جاية من الشعب اللي موجود في السيتي ده. يعني بيبقى تمثيل للشعب اللي موجود. بس حبيت أوضح دي عشان دي مهمة. وبين حطوها هي ان تشارج لكل بقى التوفيق بين الأقليات اللي موجودة أو بين الجنسيات المختلفة اللي موجودة هنا. وطبعا السيتي اوف جلينديل زي أي سيتي تانية مليانة. انتوا عارفين أمريكا كلها عبارة عن أقليات. اتفضل. أو مجاميع مختلفة. Yeah, so يعني اشتغلت a long time معهم. ابتديت يعني جلينديل practically everybody لما يشوفوني عارفين ان انا جلينديل، عارفين ان انا من السيتي. فبس انا كل الوقت ده عايشه في بيربانك. عزلنا في بيربانك 1982، فكل الوقت ده قاعده دايما في بيربانك. So في بيربانك كنت عايزه get involved في حاجه. So قدمت على حاجه اسمها Civil Service Board, which is the board اللي بتسمع employees زي ال hearing officers للemployees لو في حاجه مشكله عندهم او عايزين classification. يعني هل تبقى عامله زي اليونيون ولا تبقى it's a board. ولا باعتبار انها civil service Yeah, it's a board الكونسل اللي بيعمل لهم appointment. Okay. So بيعمل لهم like liaison للكونسل oversee حاجه البروجكت بتاعت مندوبين يعملوا. طب Yeah. Yes. So قدمت عليها and I got appointed by council for Burbank. So I was serving على ال civil service board كمان. قعدت قد ايه في الابوينتمنت بتبقى كام؟ It's 4 years. 4 years. بس أنا after 2 years جه بقى opportunity في Burbank. حد قال لي واحنا في الميتنج السيتي كليرك هتعمل retire هنا Burbank. Why don't you come and apply? And I wasn't thinking about leaving to Burbank. So I said, oh, okay. Well, let me look into it. So I did look into it. I had a lot of support. هل ده كان بالانتخاب ولا كان بالتعيين؟ في الأول الكونسل هو اللي هيعمل لي appointment. وبعدين ما قبل لأن هي مشيت بدري قبل ما الترم عشان تكمل الفترة اللي فاضل من مدتها بالظبط. Exactly. Yes. So كان في 12 people قدموا وعملنا interview في الكونسل ميتنج، والكونسل عمل لايف interview مع كلنا احنا 12. وبعد ما خلصنا الانترفيو انا قاعده ومستنيه الفوت، وبعد كده نادوا اسمي كلهم رفعوا ايديهم. وبعدين بصيت كده ولسه هيعملوا حاجه تاني، ومايك كان قاعد جنبي جوزي قال لي انت خدتي الشغلانه. قلت له نو ما اظنش، تهيألي. قال لي لا اخدتي الشغلانه. اوكي. قالوا لي تعالي بقى كلمي city clerk, do you want to come and say something?
So I got appointed عشان بصوا على الكواليفيكيشن بتاعتي and how many انت years. كل ده خدمك المده اللي قضيتيها في جلينديل. والسيتيز يعني بيبقوا اشغالهم مشابهه بالظبط. Yeah, similar. And then I had a lot of ما اعتقدش حد references. ثاني كان عنده الخبره دي من ال 12 اللي كانوا موجودين. No, it was really good. I was blessed and God had a big hand in it. I know that for sure. So بعد ما خدت البوزيشن I have now to run for office because it's an elected لما position. خلصت المده بقى اللي كنت قاعده. It was only like 6 months. Okay. Where I have to بقى run for the actual job. لازم تدخلي في الانتخابات عشان تاخديها بنت. أخذ كانت المده قد ايه بتاعت السيتي كليرك؟ So ما بين ما عملت الابوينتمنت والانتخابات. So عملت الابوينتمنت July 2012 والانتخابات كانت April no I'm sorry February 2013. Okay. So it was like 7-8 months. Yeah. So I ran for election and I actually came here and I was interviewed and thank you again the second time, this, 10 years later. I remember that. And I got elected the first in the primary, and so I've been in this position now for 10 years. City clerk يعني ايه بقى؟ فاهمين احنا فهمنا city manager في جلينديل. طب city clerk بتعملي ايه؟ أنا اللي بخلي كل واحد لازم يمشي by law يعني ماسكة له معصاية يعني؟ ماسكة له معصاية طول النهار بالضبط. So city clerk is one of the oldest profession. Like the city treasurer, they needed a secretary many years ago, right? And so every city must have a clerk. الكليرك هل كليرك معناها يعني زي السكرتارية بتاعة المنظمة أو الشركة أو السيتي في الحالة دي؟ It's kind of like the state secretary. ولا compliance officer. It's more of an attorney, compliance officer, secretary. It's like everything because my office, I oversee the charter, the city code. The charter هي إيه بالضبط؟ The charter اللي هو الرولز بتاعت السيتي. اوكي احنا الرولز بتاع السيتي محطوطين الفوترز هم اللي بيقولوا قوانين السيتي بتاعتك بيسموها تشارتر. فانا I oversee those rules. ما اقدرش هم اي حد يعمل حاجه غلط لان عندنا القوانين دي محطوطه اللوز بتاعت او القوانين بتاعت السيتي دي مظبوطه. وفي حاجه فانت لو حد عمل حاجه بتقول هو نو يو كانت دو ده احنا ملتزمين باللي مكتوب هنا واللي انت عملته ده مش مظبوط او you have to take it back او ما تكملش فيه او مظبوط. and then في حاجة تانية عندنا الكود ده كل حاجة اسمها ordinance. الكونسل adopt الordinance دي محطوطة في الكود برضو كأنه it's really our Bible that we have to comply with the code. يعني لما حد يتصل يقول أنا عايزة أبني مثلا بيت هنا في الحتة دي وعايزة أعمله 3 stories ومش نبص في الكود نقول له لأ لأن الحتة دي ممنوع تبني فيها أكتر من 1 دور exactly. فالكود ده كل حاجة وما ينفعش تكون مثلا عمارة فيها شقق لازم تبقى هاوس سنجل هاوس أو ممكن تعمل كذا أو ممكن يبقى فيها محلات تجارية أو لا يمكن يعني حسب الرولز اللي عندكم في المناطق المختلفة من السيتي نفسها. كل حاجة حتى في الإلكشن أنا طبعا part of the city clerk شغلتي I am the election officer للcity. So زي الكاونتي for example Los Angeles County عندهم their election Dean Logan أنا my own Dean Logan في city of Burbank. So I oversee the election بتاعت الcity including this election. I oversee كمان عندنا 145 members للboards والcommissions. دول get appointed by الcouncil. Their liaisons يعملوا serving على مواضيع مختلفة. حاجات different issues في الcity. كمان عندي كل الhistory record بتاع الcity. I'm responsible, me and my staff, احنا الهيستوريانز record of historians بتاع السيتي. فبرضه لما الكونسلز بيبقوا عايزين حاجة فانت بتدي لهم الباك جراوند او التاريخ بتاع كل المواضيع دي. في السنة دي عملنا كذا والسنة كده السيتي لان مش كل الناس دي كانت موجودة في الوقت اللي حصل فيها فبتدي لهم انت كل الباك جراوند اللي على اساسها ما يخترعوش حاجة جديدة او ما يعملوش نفس اللي اتعمل قبل كده. مظبوط. واحنا Burbank was incorporated في 1911. Incorporated city يعني إيه؟
يعني we're our own city. We follow our own charter. We don't follow the state charter. لو مش مكتوبة في التشارتر بتاعتنا يبقى we follow the state. بس طالما موجودة في البوك بتاعنا احنا we're incorporated. We're independent. We make our own laws. ففي different city. مثلا لوس أنجلوس is a general law city. معناها ان هم بيستعملوا اللوز بتاعت الستيت كاليفورنيا. احنا عندنا علشان incorporated we use the state برضو بس احنا عندنا الرولز بتاعتنا. بمعنى صح عندك الحق ان انت يبقى عندك يرون ممكن تستخدمي الستيت على اساس في حاجات كتيره طبعا انت مش كسيتي صغيره مش هتشغل نفسها بحاجات فبتاخد اللي موجود من الستيت لكن في حاجات تانية بيبقى من حقك ان انت تحطيها حسب ما انتوا عايزين او حسب ما السيتي عايزه او حسب ما الناس اللي عايشه في السيتي عايزه. يا مزبوط لان الكونسل عندنا بيعملوا لما بينا عندنا ميتينجز بناخد لهم البوليسيز دولت الاوردنس وبيعملوها adopting so we add it في الكود بتاعنا. ف part of my job too is كل council meeting on Tuesday night أنا اللي ببقى موجودة. I take the votes للكونسل بشوف هم بيتكلموا they're following the agenda ولا لأ. لو حاجة عملوها غلط مش من الأجندة I have to bring him back with city attorney أنا وهو يعني bring them back إن هم follow the agenda. هل كل Tuesday هل هي public hearing ولا بتبقى closed door؟ There's two. So in the beginning it goes to closed session وبعد ما يخلصوا closed session بنعمل public open to them for the public. Yes, so good. we do it every Tuesday. فاضل لك قد ايه على المدة بتاعت ال 10 years ولا already بدأ؟ بتاعت السكرتير الكليرك. My term this is my second term. I'm completing 10 years in December. Good. So with that, after looking at everything I've done is setting my goals. One thing كمان عملته في الcity clerk's office and then I started a passport program. In the beginning كان الcity council like احنا مش بنعمل الحاجات دي ده بتاعت البوست اوفيس وكده بس there was a need لان البوست اوفيس قفل البروجرام بتاعه وما كانش الناس لاقي حته تروحها. بالظبط كان كان زمان بيعملوا وبعدين بطلوا. وبعدين خصوصا during COVID كمان صعب قوي كله كان مقفل. So احنا فتحنا البروجرام في الاوفيس عندي و to date we generated $2.8 million revenue للجنرال فند. فأي حاجة بكون عايزاها من السيتي مانجر. هل اللي عايز يجدد باسبوره ولا حاجة لازم يكون عنوانه في بيربانك ولا ممكن بيجي من سيتيز ثانية؟ بناخد ناس من all over كانوا بيسوقوا من أي حتة يجونا. طب good. كويس. لو حد عايز باسبور definitely يروح للسيتي بدل ما يروح للفيدرال بيلدينج اللي موجود في ويلشر. Well you can't even go to the federal building anymore. عشان الكوفيد. ما فتحوش لسه؟ No فتحوا بس بيعملوها by appointment only very strict circumstance. حتى لو عندك emergency we have to fly لو ما عندهمش appointments في ناس بيودوها لحد أريزونا أو هاواي. يروحوا هناك pick up the passport and come back again. لا Burbank a lot closer. We work with the federal building but that program generated so much money for the city and it really put the city clerk's office on the map for online and to everybody in the community so it's been very successful. دلوقتي مرشحة نفسك للسيتي كونسل. اولا تعالي بقى ايه ده ما احنا موجودين معاكي وانت فاهمه الجفرمنت سيستم ده فهمينا ديفرنت سيستم يعني عندنا الفيدرال وعندنا ستيت وبعدين عندنا كاونتيز وبعدين عندنا سيتيز. طب اشرح لنا بقى لان احنا هنستفيد بخبرتك باعتبارك انت عندك اكتر لا بس انت في المطبخ يعني زي ما بيقولوا in the kitchen. ادينا يعني اللي بيتفرج عايز يفهم ايه العلاقه بين السيتي او هل في تضارب هل في هارموني بين كل اللايرز دي فهدي لك انا الميكروفون تقول لنا start من الفيدرال. So the federal is the top layer that affects practically most of everyone in every city. الحكومة الفيدرالية أعلى حاجة موجودة في البلاد بالظبط. بتعمل effect لينا كلنا no matter any city أنت فيها affect all of us. بالظبط.
Then you have the state والفيدرال California. بس عشان اللي فيها رئيس الجمهورية اللي فيها بايدن دلوقتي وكاملا هاريس والكونجرس يعني فهو ده والسبريم كورت كل الحاجات دي هي the top in everything. Yes, مظبوط. Okay. وبعدين عندك الستيت طبعا state of California. الجفرنر he has to veto all the bills. معناها okay, so the state assembly, there's layers between the governor too. So there's the Senate, and then there's the state assembly. which هي الصورة المصغرة من الكونجرس بتاع الفيدرال بيبقى برضه بيبدأ على مستوى الستيت. مظبوط. عندنا غرفتين سينات واسمبلي والجفرنر بيبقى أكنه رئيس جمهورية كاليفورنيا. مظبوط. صح؟ Yes. فالسنت بيعملوا they would adopt a bill. بالظبط. The assembly would adopt a bill. They say, okay, we need to do something for homeless. We're going to adopt a bill. It has to be signed by the governor to become a law in California. So then you have the county, Los Angeles County, Burbank تحت Los Angeles County. Los Angeles County فالستيت عندها different counties. مظبوط. So you have Los Angeles, you have Riverside, you have San Bernardino, you have Ventura. Los Angeles County ذات نفسها, we have 88 cities for Los Angeles County. بالظبط. Burbank is one of the cities for Los Angeles County. وده بيست على اللوكيشن بتاعتهم يعني بيبقوا كلهم جنب بعض ما فيش حد يبقى هناك وهنا يبقى كله بنفس الاريا بس different cities within the county itself. مظبوط. So احنا part of Los Angeles County. Most of like كنت بقول لك earlier على laws بتاعتنا في Burbank, we make our own laws because احنا charter city. احنا عندنا our own police, our own fire, عندنا our own water and power, عندنا الباركس بتاعتنا كل حاجة احنا we're in control of it في السيتي بتاعتنا. So ما بنعملش contract مع الشيرف, ما بنعملش contract مع أي حد من برا. عندنا over 1,500 employees. number population بتاع Burbank about 107,000. بس احنا في 1,700 square feet, so square miles. So it's a big city, but it's not a big city. Yeah. it's a we used to call it the bedroom big city or something. Yes, yeah. We like to think of ourselves that we're very unique, we're exceptional because احنا الcity بتاعتنا is very clean, very safe, and we take pride very much ان احنا نبقى كده في الcity بتاعتنا. فتاني عشان انت incorporated city فبتحطي القوانين بتاعتك. عندك البوليس ديبارتمنت بتاعك, عندك الفاير ديبارتمنت بتاعك, عندك كل حاجة خاصة بالسيتي دي. We oversee كل حاجة احنا اللي كنترول على السيتي. بالمناسبة اللي بيبقاش عنده بوليس ديبارتمنت بيتعاقد مع الشرف ان هو الشرف يخدم الاريا بتاعتهم, لكن في الحالة دي لما بيكون في بيربانك بوليس ديبارتمنت طبعا يبقى الشرف ملوش ان يجي في المنطقه دي لان هم بيكنترول كل المناطق دي. وعندكم كاميرات للترافيك ولا ما فيش؟ عندنا طبعا بس ما بنعملش. كان في زمان and this is a whole topic بس زمان كان في حاجة اسمها red light cameras. أما كنت بتسوق ويدوك تيكت وانت سايق and then you have to go to court. ويبعتوا لك الصورة. منعوا ده لأني كان في مشكلات كتيرة بتحصل and there's not enough evidence أو ال officers they don't show up. كان في a lot of discrepancies من الكاميرا دولت. أنا عارف القانون ده أو السيستم ده got challenged a lot. يعني في ناس تحديته كتير في المحاكم والمحكمة أعتقد قالت إنه هو ما بيديش فرصة اللي واخد التيكت إنه حتى يدافع عن نفسه. أنا ممكن واحد يعدي حاجة بس لما البوليس بيوقفك ممكن حتى يتفهم ساعات, لكن الكاميرا ما بتتفهمش وبالتالي بتعطل ناس وبتحصل يعني عشان تروح الكورت وتعملي بتاع. فبيقولوا برضو انه ما زال البوليس اوفيسر هو افضل في الحته دي لان زي ما بقول لك ممكن كتيله وبعدين اوفيسر وبعدين انا مش عارف يعني ممكن في بتدخلي الهيومن فاكتور في الموضوع يبقى في عامل انساني موجود versus الكاميرا
انا فاكر الموضوع ده كويس لانه بس بالرغم من ده في سيتيز ما زالت حطاهم، فعشان كده بسأل. عندنا كاميراز. اوكي. So الكاميرا البيربز بتاعها ان احنا we monitor الترافيك flow. اوكي. بنشوف any area during the day في a lot of traffic. So we have our traffic engineers بيبقوا قاعدين تلفزيونات قدامهم طول النهار و they monitor it. كمان للaccidents this is very good in the police you go back. But we don't keep it too long. يعني there's a retention schedule. بعديها we destroy it. بس كمان it helps with the accidents. It helps to determine. كمان to provide service بسرعة. الإسعاف يوصل بسرعة وحاجات. وبيعرفوا السبيد في أي حتة is mostly high than low. there's cameras everywhere في السيتي. بالمناسبة اللي بيروح بالبنك ياخد بالنا ان البوليس هناك طف جدا في السبيد. صح؟ That's good. We want it this way. I know. ما أنا عارف. فخدوا بالكم من السبيد لما بتروحوا بربانك لأن ما عندهمش رحمة في الموضوع ده. Yes. I got my first ticket for Burbank. ايوه. والمخرج بتاعنا خد له تيكت هناك. اول واحد اخذته. مش انت لوحدك عموما يعني. انا الفاميلي عندي ساكنين هناك فدايما يقول لي خد بالك ما تسرعش البوليس ما بيرحمش هناك في بربانك. They're very nice. They're doing their job. I understand. ما هو ده الجوب بتاعهم. انا مش بقول انا لازم اعمل ديفند عشان انا ابني بوليس اوفيسر كمان بالظبط. طب كويس. يبقى طيب فده احنا يعني خدنا فكره عن السيستمز اللي هي اللايرز او الطبقات المختلفه من الحكومات اللي موجوده في السيستم بتاعنا. كم واحد موجود في اولا السيتي كونسل؟ ايه هو السيتي كونسل؟ What is the city council? So عندنا city council there's 5. Everybody runs to be a city council. ما فيش عندنا to run to be a mayor. مش زي different من لوس أنجلوس. كلهم بيدخلوا عنهم أعضاء في مجلس المدينة دي. Yes مظبوط. إن هو في كمان الperception إن مش هتبقي run to be mayor. مش كل السيتيز عندهم mayor. ده غريب شوية. مثلا جلندن نفس الحكاية عندهم you run. بيفرلي هيلز سانتا مونيكا كلها. باسادينا عندها mayor. لأنهم they're larger city. So كل واحد بيبقى running يبقى that's coming from إن أنتوا عندكم الability أو الpower إن أنتوا تعملوا your own rules. مظبوط. فده part of it إنه ما عندهمش انتخابات، ما تعملش انتخابات للعمدة ولا لنائب العمدة، فهم كلهم 5 أعضاء في مجلس المدينة. ومنها بيبقوا كل سنة كم سنة بيغيروا؟ كل سنة في ديسمبر بيغيروا بنعمل روتيشن. فممكن تبقي السنة دي سيتي كونسل والسنة الجاية تبقي ماير. تبقي ماير. مظبوط. يعني لو نجحتي ممكن تبقي ماير. maybe بعد السنة سنتين whatever في الترم بتاعي في نفس الترم. بتقعدوا قد ايه في السيتي كونسل؟ 4 سنين. 4 سنين. في خلال ال4 سنين ممكن تلحقي تبقي مظبوط. تبقي ماير او فايس. لا I think لازم تبقي ماير في ال4 سنين. اكيد لان لما اللفه بتلفي المفروض. so انت actually مش بس مرشحه نفسك للسيتي كونسل، ده هي سيتي كونسل سلاش ماير. فايس ماير وفايس ماير ماير. في حد بيطلع على طول من السيتي كونسل يبقى ماير ولا لازم يبقى فايس؟ يعني لازم يبقى نائب. حصلت مرة وانا موجودة في السيتي ما كانوش بيحبوا واحد اللي هو كان الفايس ماير. ما كانش popular معه، ما كانوش بيحبوه. فلما جه الترم بتاعه ان هو يبقى ماير الكل قال لك لا انا مش عايزين نرشحه يبقى ماير، احنا نرشح واحد تاني يبقى ماير. فدي عملت مشكله في يعني هو كمان الروتيشن مش اوتوماتيك، يعني لازم برضو بقيه الاعضاء يوافقوا ان زيزيت ممكن تبقى الماير. مظبوط. يعني فيبقى لازم تحافظي على علاقاتك مع كل الناس هناك. هم اللي يحافظوا عليهم. على فكره هم هيخافوا منك قوي لانك انت عارفه حاجات كتيره في السيتي هم ما يعرفوهاش. دي انت فعلا عندك a lot of advantage في الحته دي انك تعمل. طيب فبتقعدي 4 سنين. في خلال ال4 سنين ممكن تبقي او hopefully تبقي
مير في طب بتعملوا ايه كسيتي كونسل؟ what do you guys do؟ A lot of busy work. كل واحد بيقول عنده busy work. busy meaning في بقى في الأول every Tuesday عندنا الكونسل meeting. So بنعمل ايه في الكونسل meetings؟ إن احنا بنعمل decisions على الرولز بتاعت السيتي. عايزين يفتحوا بارك جديد، عايزين يبنوا buildings، عايزين يعينوا ناس تعمل special project. فلازم كل ديبارتمنت المسؤول على حاجه بيعملها بيجيبها للكونسل ميتنج، بيعمل طلب، بيقدم طلب ويعملوا ليكم. برزنتيشن وبعدين في حاجه اسمها براون اكت اللي هي الاوبن بابليك بارتيسيبيشن. فالبابليك بيجي بيتكلم يقول لك لا مش عايزين. ففي السيتي عندنا they're very involved. البابليك very involved. يعني ساعات بيجي لنا 100 callers يطلعوا او يجوا في الكونسل ويتكلموا. فبيعملوا بقى ايه البوليسيز دي كلها they implemented adopted بياخدوا موشن ويقول لك انا فبيناقشوا الموضوع وبيقرروا اذا يوافقوا عليه او لا يوافقوا عليه او يرجع تاني او يرجع تاني في تفاصيل اكتر ديتيلز اكتر عايزينها. وجزء من البروسيس ان يبقى في اجتماعات مفتوحه للعامه انهم يجوا وبرضه او يبعتوا تكست او تليفونات ليكوا عن رأيهم في المواضيع دي. مظبوط. وبالتالي وبناء عليه بتقرروا، وباعتبار ان انتوا 5 فلازم هيبقى في majority. no tie. No. We're never going to have a tie. So that's good. Always, either 3-2, 4-1, but it cannot be a tie. We always have to make sure. هل عندكم commissioner للpolice department? Yes, we do. Okay. This is part of the boards and commission that I oversee من الdepartment. هل بي appointed؟ بتبقى appointed؟ كلهم appointed by council. Okay. في السيتيز المحترمة بيعملوا مجلس يبقى يراقب البوليس بيعمل ايه، او بيبقى اللي هو اللجنة او الناس المدنيين، يعني بيبقوا كلهم مدنيين بيراقبوا البوليس، وبالتالي ما يبقاش في فورس، وما يبقاش في او يبقى عاملين كنترول على قوه البوليس. يعني البوليس عنده طبعا قوه واثوريتي عاليه جدا، فيبقى في سيفيليانز بيبصوا للكومبلينز، بيبصوا للبيهيفير، بيبصوا على الحوادث، بيبصوا على حاجات كتيره هم بيقدروا. وبقول السيتيز المحترمه لان مش كل السيتيز عندها بيحطوا كوميشنرز للبوليس، فدي بتدي انفولف اكتر للكوميونتي، او بتدي حمايه للناس من سوء استخدام السلطه بالنسبه للبوليس. مظبوط. معقول الكلام؟ مظبوط. نسيت اقول لك في البوبيوليشن ال 107,000 اللي موجودين، الديموغرافيك بتاعهم يعني تقسيمتهم ايه؟ فيهم قد ايه وايت، فيهم قد ايه بلاك، فيهم قد ايه مثلا هيسبانيك؟ Well, the majority that we have are white. Okay. And then the second to the white is Latinos. Okay. And then we have Filipinos, then Armenians, and then the blacks, I believe they're about 2% in the community. So between the Latinos and also Filipino, we have a large Filipino population. They make up a good part. Following and then the Armenians. The white. The Armenians are definitely now more and more moving into Burbank from Glendale. I think I was going to say الexpansion بتاع Glendale overflows عندنا. وبيجي طبعا هنا برضو على الفالي اللي هو نورث ريدج اريا، لانه هو ده الناتشرال اكسبانشن اللي بيحصل للبوبيوليشن. ما اعرفش كم مصري عندنا، عندنا كمان a large population للسيريان community. في مجموعة كبيرة مصريين موجودين هناك. يعني يمكن عشان تاني صعب الاسماء ساعات تعرفي، لانه ممكن يكون مش بس مصر، ممكن يكون اي حد من الشرق الاوسط يعني. في شك that's a good thing. طيب ايه اللي انت او ليه انت عايزه تبقي سيتي كونسل؟ عشان في ناس كتير تقول انت مجنونه اللي بتعملي كده في نفسك. That was my next question. كل واحد يسال انت مجنونه اللي بتعملي في نفسك كده. انا طول حياتي more than half of my life قضيتها للpublic service. It's part of my DNA ان انا I work hard for the public. بحب اعمل كده
لاني انا عارفه بساعد كتير في حتت كتير الناس محتاجه مساعده فيها وما بيعرفوش يروحوا لمين، ما يعرفوش يعملوا ايه. سو بيقولوا لي بقدر اساعدهم، فشايفه ان دي حاجه my journey in life ان انا اعمل كده. يعني انت بتحبي خدمه العامه. Yes. يعني انت تبقي منفولفه اكتر وتخدمي الناس. Yes. واعتقد بقى لك كمان لونج خبره او اكسبيرينس في الموضوع ده. 35 years. فما زال الموتيفيشن موجوده يعني. لسه موجوده. So انا I was thinking ان انا هعمل ريتاير السنه دي بعد الترم ما يخلص. فكرت ان انا عندي بقى 5 grandchildren وعايز اعمل ريتاير، بس honesty مش يعني I always want to get involved. بل هل حد هو اللي شجعك اكتر؟ وبتكلم على حد مش بس الفاميلي مثلا ممبر، انا بتكلم على الناس اللي هي اشتغلت معاكي، اللي هي شافتك وانت بتشتغلي. فهل في حد من السيتي نفسه شجعك اكتر انك تحاولي في البوزيشن ده؟ Yes. So الإلكشن كانت جاية and I'm praying okay God I continue في السيتي كليرك ولا أعمل سيتي كونسل ولا ريتاير أو ريتاير. بس I know ريتاير كله هيبقى صعب عليا لأن أنا مش متعودة أقعد في البيت ما أعملش حاجة، أو I want to be involved. بحب الكوميونيتي عندي. I want to be involved. ف honestly God كده led the way. واحد من الكونسل ممبر was very good friend of mine قال لك أنا مش I'm not running again. his seat was open. فعلى طول بقى a lot of the community members and leaders كده وكلهم قالوا لي look أنت مش عارفة لسه هتعملي إيه and this is great for you. We support you. We want you to run. We want you this. And I was like, I don't know. I have to think about it. So it wasn't so much my kids. عشان ده position كبير ده مش صغير. But أنا already I'm already elected. و already بعمل a lot of the work اللي هم بيعملوه. الحاجة الوحيدة اللي أنا مش بعملها إن أنا بعمل vote على البروجكتس اللي بتيجي because هم اللي بيعملوا vote عليهم. بس كل الايفنتس الريدنج الستاف ريبورتس الحاجات دي كلها انا في الشغل every day. هم بيجوا يوم Tuesday night بس بيعملوا وخلاص. أنا كنت أقول لك هي full time job ولا part time. It's a part time. So they're not really but لكن الموظفين بيبقوا طبعا full time. Right. زي عشان عندي الديبارتمنت كل الستاف بتاعك ومش مظبوط. لكن هم بس part time. Yeah. part time financially بيدفعوا قد ايه ولا مش بيدفعوا قد ايه بمعنى صح؟ برضه being financially هل بتبقى rewarding ولا لا؟ مش عايز مش بسأل على No, but you don't really do it for the money and it's public record. They make like $1,000 a month. It's nothing. That's it? Yeah. And then you get benefits, so you have your insurance or whatever else benefits. So given أنا عندي 35 years في الجفرمنت so I have my pension لأني بين شغالة كتير. So I'm not doing this عشان الماني. I'm not doing it in benefits. I'm not doing it عشان هروح office تاني higher. I really am doing it عشان بحب أكون يعني حاجة فعلا الناس اللي موجودة في الكونسل فعلا عاملينها من اجل خدمه المجتمع. في عندنا في منهم او بيبقى خدها ستيب ان هو يطلع بعد كده لحاجه احسن. لو كان مظبوط او مش لو كان بيبقى في البلان ان هو يطلع من هنا يبقى على الستيت مثلا بعد كده او يبقى واحنا عندنا اوريدي يو اس سيناتور او اسمبلي كاونتي سوبرفايزر واحنا اوريدي عندنا 2. ان دي كمان اللي خلاني مور فوكس ان انا لازم run لاني البوليسيز بتاعتهم والديركشن اللي هم عايزين ياخدوا بيربنك فيها really concern ليا انا وناس كتير قوي في الكوميونتي اللي احنا بقالنا كتير هناك. more modern more on the عايزين يزقوا السيتي شويه للشمال شويه اكتر من شويه كمان اكتر من شويه وهو عموما في the whole country يعني واخدين في الاتجاه ده. وفي الحقيقه ان معظم الناس بتحب تكون ان ميدل ما بحدش لحد بيحب يكون متطرف يمين ولا متطرف شمال. يعني هو يعني في الحقيقه امريكا كلها مبنيه انها تبقى
في الميدل. لكن طبعا ده ما يمنعش من وقت تاني انه في بتبقى ايديولوجي، بتبقى في اتجاهات بتاخد بعض السيتيز لاتجاهات مختلفة. فجزء من كده انت حاسة ان المجتمع او الناس الموجودين في بيربانك هم في الميدل وعايزين يقعدوا في الميدل، مش عايزين يتطرفوا لا كده ولا كده. مظبوط. فعشان كده ما بين الجروب بتاعي أنا very very involved مع a lot of non-profit organization، مع ناس كتيرة very like real leaders in the community بقالي كتير بعرفهم. before إن أنا أعمل الديسيجن أروح، طبعا قعدت مع مايك ومع أولادي وقالوا لي لا ماما انت اقعدي في البيت مع العيال احسن ان انت تروحي. طبعا ما لازم. ايوه عندنا 5 اولاد اقعدي معاهم في البيت. I'm like اوكي عرفت على طول هم هيقولوا لي ايه. بس truly ان انا رحت للستيت اسمبلي ممبر لورا فريدمان، رحت لها قلت لها اوكي انت بتعرفيني بقالك زمان من 2005 كنت بشتغل معاها في جلانديل وهي دلوقتي اسمبلي في الستيت. قلت لها I'm thinking ان انا run, would you support me? قالت لي are you kidding? Of course I support you, I know you, I love you, are you sure? I said yes, okay I support you. رحت للسيناتور بتاعنا بورتنتينو وقلت له اوكي برضه بعرفه من ال 90s. قلت له Senator Portantino I'm thinking about running, would you be behind me? فانت كنت بتست ذا واتر، بتشوفي هل في enough support والحاجات دي محتاجاها you need it عشان تتحط برضو على البيج بتاعتك مين اللي بيسبورت او non support. Exactly. انت you have to I didn't want to make the announcement غير ما اعرف في الاول مين هيكون behind me. So you tested the water looks clear and beautiful. The water was overwhelmingly clear. I saw a lot of people on thankfully, your page. you know, God. I was trying to take a couple of pictures and I found too many. I said I don't know which to take. So it's just the blessings because I've been. ده طبعا لوحده تستموني أو شهادة إنه الشخص ده worth إنه هو أو يعني يجب إن إحنا نسبورت الإنسان ده لأنه شغله كويس ومعروف و it's been proven. That's يعني the right word for it. مش كده؟ مظبوط. Good. Yeah. ناخد calls. عندنا مين؟ I love you. Are you sure? I said yes. Okay, I support you. طب اتفضل. رحت للسيناتور بتاعنا الو. وقلت له اوكي. ايوه استاذ نبيل. يا مساء الخير اتفضل. طب بس وطي التي في عشان اسمعك لاني سامع نفسي وسامع التي في وسامعك. يا احلى واجمل نبيل. الله يخليك. اي شعبي. انا I will promise you that Zizi, the lady over there, after the election will be cancelled. بس وطي لي التي في عشان سامع. مش سامع عشان التلفزيون. مش سامعين عشان التلفزيون. بس وطي لي التي في شويه لو وطيه خالص. ايوه كده احسن. قول لي. زيزيت will be next mayor of all California. طب كويس. ده جميل. Thank you so much. Thank you حبيبي. Thank you. I promise you. It is not, you know, like a dream. No, because she has the power to go and try another position. Cool. That is the reason I promise you she will be the mayor of California. Inshallah. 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 Thank you حبيبي. Thank you. Thank you. معنا حد تاني؟ اوكي. نكمل. واحد من المعجبين بيك يا ستي. ماشي. يا السبورتر بتوعي. يا ابويا. ده الدكتور صبحي. ما كنتش عارف ان هو الدكتور. اوكي. كنت عارف انا عارف ما بقول لك هو عشان هو مش بيسمع كويس. لا ما طبعا لازم بابا يشجعك ويقول لك طبعا مش بس counselor you're going to be the president of the United States. هتقولي لي. That's okay. And he should be. He's proud of you of course. Thank you. Good.
زي أي city في major problems. What is your biggest problems in Burbank? Well, Burbank is a very well-run city, okay? But we have issues, a lot of issues right now facing the state California, كل cities في California. Housing is very, very important. الإسكان طبعا. الhousing اللي هو يبنى ما فيش عندنا enough surplus للhousing، فالستيت حطت علينا mandate لازم نبني 12,000 units ما بين دلوقتي ل 2035. في إشكال طبعا في زي كل السيتيز اللي موجودة في كاليفورنيا، في إشكال في الإسكان، فالستيت حط عليهم اوردر إن هم لازم يبنوا 12,000 units يعني apartments right؟ ولا single family houses ولا احنا عايزين، هم بيقولوا apartment للaffordable housing لناس مثلا ان هم بيشتغلوا nurses, teachers, even city employees, and we need that لان معظمهم ما بيقدروش يسكنوا عندنا في بيربانك عشان الرنت عالي، اسعار عاليه بس عايزين كمان نبني للناس اللي هي عايزه تشتري، عشان احنا already مبنيين all over the city، ف the only way ان احنا نقدر نخلي حد يقدر يشتري في بيربانك ان احنا نبني condominiums. اوكي. فيقدروا ان هم يعملوا owning الكوندومينيوم، فدي مشكلة عندنا جامدة لان كل حتة عايزين نبني فيها واحد يجي developers يقول لك اوكي انا هبني هنا، الناس تشتكي يقول لك مش عايزينهم هنا عشان في ترافيك، مش عايزينهم عشان مشاكل هتحصل وكده. فلازم نبني اليونس دولت، لو مش هنبنيهم السيتي هتحط علينا more mandate وهيكتروا النمبر. I'm sorry الستيت هتحط more mandate ويكبروا النمبر. انت اكيد سمعت على حاجه ADU اللي هم البيوت صغيرة ممكن تحط 800 سكوير فيت. أيوة بالظبط. أيوة. فالستيت حطت المانديت من غير ما يعني يسمحوا له انه هو مش لازم تاخد حتى بيرميت، لو ما ادكش البيرميت in 6 months ممكن تروح تبنيها من اي مشكلة. بالظبط. فالحاجات يعني هي محاولات ان يزود العدد، فممكن في البيت بتاعك تعمل تقلب الجراج تعمله يونت، يعني حاجات زي كده. ايوه فلازم تميت المانديت دولت بتاعت الستيت، فالمشكله لازم ان احنا نلاقي المكان المظبوط ان احنا نبني فيه الحاجات دي اللي ما يكونش فيه كمان opposition كتير من الناس اللي قاعدين وفي النيبرهود بتاعتنا. So يعني what I want to do as a council when I get on council is to protect neighborhoods. Sure. الناس اللي عندها بيوت لازم نعمل protection، وبعد كده نشوف عندنا مثلا في الداون تاون اريا عندنا لاند في الداون تاون نبني هناك، عندنا في حتت كتيرة مثلا فرايز كان عندنا بيربانك وقفل by the airport في لاند كتيرة ممكن ناخد في ف we have to be very cautious ان احنا بس ما نبنيش ونعمل يعني destroy النيبرهود بتاعتنا. this is something very important. أما بقى council like I have to deal with it, to deal مع developers, to deal مع الستاف ونشوف هنحط فين اليونس دولت. مشكلة بتقابل كل السيتيز الهومليس. بتعملوا ايه عشان to help and reduce the homeless يعني in a way. so طبعا أنا لاحظت كتير إن يعني الهومليس مش big problem في بيربانك بالذات. There is, but it's not as bad. أو مش وحشة زي لوس أنجلوس، زي الحتت اللي احنا بنشوفها يعني. مظبوط. فإيه اللي أنتوا عاملينه مخليكوا شوية مش قادر أقول لك هو يعني صعب، هي مشكلة مش سهلة يعني. مظبوط. بس برضه شايف في بعض النجاح موجود في بيربانك مش موجود في السيتيز ثانية. مظبوط. ايه التريك او ايه السيكريت بتاعنا؟ مش هو it's not a secret really, it's an effort ان احنا دلوقتي كان عندنا 290 homeless individuals. We got a report a couple of weeks ago we're down to 263 لان بنطلع بناخد الكاونت بتاع الهوملس
ونشوف احنا عارفينهم like الستاف بيعرفهم by name، عارفهم قاعدين فين والحاجات دي كلها. طبعا it's a very bad situation for disadvantaged people. It happens a lot من maybe bad luck. Sometimes you lose your job, you lost everything. ما تقدرش تدفع الرنت، بتروح مرة في الشارع out on the street. كمان بيحصل على طول mental issue، بيحصل addiction على طول. So it is a sad situation, and nobody should live on the street. But also, I have to worry about الناس اللي هي شارية بيت ب $2 million ومش عايزين of course حد يبقى قاعد قدام بيتهم كده. So السيتي عندنا, and this is something I'm gonna work even harder to bring more resources تشتغل معهم. عندنا program اسمه Street Plus. في الستريت بلس ده واحد في الداونتاون اريا، واحد في الجنرال سيتي بحالها، وواحد في كل حته ليها allocating جنب المترو والحتت دي. فالستريت بلس ستاف بيروحوا بيكلموا مع الهوملس، بيشوفوا انت محتاج ايه، منين، عايز ايه. بس by law لازم offer them shelter، وما نقدرش نقول لهم يمشوا على طول لان هم عارفين الله. كاليفورنيا مدياهم الباور ان هم يقول لك لا ده مكاني انا، ما تقدرش تاخد حاجتي. عملنا فتحنا عندنا اريا جنب الفري واي isolated من الريزيدنشال، فتحنا حطينا big containers وعملنا زي lockers storage area. كل واحد عنده حاجات كتيرة مش يحطها هناك store it بدل ما يمشوا بيها ويسيبوها على الرصيف ويودوها هناك، وبعد كده عايزين حاجة يروحوا. هل بتعمل shelters ليهم؟ المشكلة احنا ما عندناش shelters. والهوملس ما بيحبوش الشلترز. So there's two different shelters. واحد اللي هو بيبقى كلهم نايمين قاعدين جنب بعض. 90% من الهوملس ما بيحبوش يروحوا هناك. ليه؟ لأن البرايفسي وحاجاتهم بتتسرق و a lot of abuse بيحصل. فإحنا بنبص دلوقتي إن إحنا نبني حاجة اسمها tiny homes، حاجات بيت صغير قوي قوي like 600 square feet maybe 500، وبره they share a bathroom outside. فنحط التايني homes، كل tiny home ممكن 2 people يقعدوا فيه. بالظبط. لازم نبني حاجة. هل ده برضو بتاخدوا مساعدات من الستيت باعتبار ان هم حاطين المانداتوري بتاعهم ان هم لازم تعملوا كذا، يبقى اكيد بيبعتوا لكم بادجت انك تعملوا فيه. Unfortunately في كان measure اسمه measure H، كلنا we voted for it all over the county. والmeasure H ده كلنا كنا فاكرين ان كل سيتي هيرجع لها الفلوس بتاعتها من السيلز تاكس. بالظبط. So unfortunately الميجر H كان مكتوب بطريقة ان الكاونتي هي اللي هتاخد الفلوس، وما عرفناش كده غير بعد ما الميجر باس. So كل الميجرز وكل البروبوزيشنز very vague, very vague. Yes. It's hard and intentionally written that way so it has several interpretations. Yes. مثلا they collect $28 million من التاكسز بتاعتنا، يرجعوا لنا بس 300,000 200,000. يقول لك ده بس عشان السيرفيسز، بس الحاجات كلها احنا هنعمل. يبقى كل المصاريف دي المفروض تطلع من السيتي؟ Yes. دلوقتي البروبوزال اللي انا بعملها when I'm running للكونسل ان لازم نجيب a specific staff member يكتبوا grants ويكتبوا look for funding. You need to get something from HUD or to get something from the federal. Yeah, we get a little bit. We get a little bit, but we need to be more aggressive ان احنا نقدر نجيب more money علشان يدفعوا للtiny homes، وبعد كده not only يدفعوا للtiny homes للmental health issues. Sure. احنا عندنا دلوقتي team من police department where we have a mental health, we call it the med team. بيروحوا يشتغلوا مع المنتل هيلث ايشوز والدراج ايشوز ويشوفوهم يكلموهم ويبعتوهم الرايت ريسورسز. فاللي انا عايزه اعمله لما اكون على الكونسل ان انا هبص على الريسورسز بتاعت الستريت بلس، add additional person and then also look for more funding. وبعدين لازم نشتغل مع اللي هم النون بروفيت اورجانيزيشنز اللي عندنا. في واحد من نون بروفيت اسمه Home Again LA بيشتغلوا كتير قوي مع الهوملس،
if we can find money, they can match that money for us, and then they can work directly هم مع الهوملس. ففي programs كتيرة ممكن نعملها, and this is something يعني أنا شغالة عليه. معنا تليفون من نانسي ولا ابن راب؟ ابن راب اتفضل. الو مساء الخير. الو مساء الخير. اهلا بيك. ازيك يا استاذ نبيل؟ متشكرين على مجهودك الحلو ده وربنا يخليك لينا. طيب يا حبيبي. ونشكر ضيفتك الجميله الاموره دي الحلوه، ربنا كده يباركها. طول ما هي بتعمل يعني كانت بتحامي على ناس عمال، فارجو انها تنظر للناس السونيور. انا في ميشن بيهو في كاليفورنيا، وبناخد الاس اس ومش لاقيين سكن. يعني السكن كل ما نسعى على سكشن 8 نلقى مقفول، وعايزين سكن ومتبهدلين اخر بهدله. فزي ما كانت بتدافع على الناس فخليها تدافع على الناس السونيور ده. يعني الواحد عمره خلاص يعني عايز يعيش شويه. يعني جود كويشن، وموضوع كويس. نشوف زيزيت هتقول لنا ايه في السينيورز وخدمات. ما اعرفش بقى هي فاهمه كلامي ولا لا؟ واضحه. لا فاهماه. ما هي في الشغلانه بقى لها مده يعني، فهي فاهمه حاجات كتير على فكره. ربنا يخليها كده، واتمنى انها تتبنى الموضوع ده يعني، ويبقى كتر خيرك وكتر خيرها جدا يعني. أشكرك جدا جدا. Thank you. متشكر على مجهودك ده. شكرا. Thank you. باي باي. مع السلامة. ما تنسيش برضه السينيور هم very good voters يعني. يعني طبعا هم البولك اللي بيبقى في الفوتنج بلوكس يعني. يس مظبوط. الهاوزنج الافوردبل هاوزنج اللي انا كنت بتكلم عليها early لازم يبقى عندنا mandates. في كذا layer للافوردبل هاوزنج، في اللو، في المودريت، في اللو انكم. بالظبط. فالسكشن 8 اللي هو بيتكلم عليه ان دول بيدونا فاوتشرز من لوس انجلوس، وبناخدهم ونشوف عندنا الهاوزنج مين اللي هيقدر يحطهم في السكشن 8. المشكله ان ما فيش عندنا ابارتمنتس كفايه ان احنا نقدر نديهم enough vouchers يقعدوا في الابارتمنتس. فبارت اوف ذا بلان ان احنا نقدر نجيب more housing and more development، ان احنا هنعمل low income which the seniors will qualify, and very low and in the moderate. فده هيساعدنا كتير. هي المشكلة بحقيقي لأن في ناس كتيرة بتتصل بيا تقول لي أنا بقالي 3-4 سنين مستنية بس دوري ما جاش، وفي حد تاني أخد، أكيد بيعرفوا حد من جوه، أكيد بيدفعوا فلوس. فعايزة أفهمهم إن مش حكاية ان هم بيعرفوا حد من جوه، بيبصوا على كل واحد السيركمستانس بتاعتك ايه النهارده، احواله ايه بالظبط. مظبوط. ففي واحده مثلا النهارده هي وجوزها عايشين لو انكم، بس God forbid يعني مثلا الهازبند دايز، فهي لوحدها دلوقتي وهيبقى في مشكله very low income. فبيبصوا على المشكله دي وممكن ادفانس النمبر بتاعها، بتتقدم شويه في الدور. مظبوط. once يكون عندنا كفايه housing units، كفايه يونتس ان هم نقدر نديهم لللو انكم، طبعا هيكون عندنا سيربلس والمشكله تتحل. ما هي دي المشكله. ما فيش حد عايز يبني يعني. مظبوط، ما فيش حد عايز يبني، بس ياد كلنا بنعمل كومبلين ان ما عندناش كفايه. فلازم بقول للناس لو عايزين نحل المشاكل بتاعت السينيور، نحل المشاكل بتاعت اليونج جنريشن والحاجات دي كلها، لازم هنبني، لازم نحط بيوت في السيتي. هل السيتي فيها اماكن ممكن تتحط فيها اليونتس دي من غير ما تعمل irritation للنيبرهودز everywhere؟ well في اماكن، بس no matter هتعمل ايه هيكون في extra traffic. بس لو تبص للترافيك دلوقتي، احنا كل يوم بيجيلنا في السيتي over 150,000 people بييجوا يسوقوا للسيتي ويمشوا بالليل. ليه؟ احنا the media capital of the world. عندنا الاستوديوز كلها، عندنا وارنر، كل الاستوديوهات، وعندنا ديزني، وعندنا كلهم موجودين. اوكي سو دولت كلهم ناس بتسوق للسيتي، تشتغل هناك وتروح. فاحنا بنقول لما يكون عندنا الناس دي عايشه هناك وهتشتغل هناك،
مش هتشوفوا الترافيك الجامد رايح جاي، لأن هيكون الناس كلهم موجودين في حتة واحدة. ففي عندنا أماكن كتيرة ممكن نقدر نبني هتعمل impact. of course هتعمل impact شوية. you know there's more people living، بس هنحتاجها over the years إن نقدر نلاقي مكان للناس. يعني هو الجود نيوز إنه في أماكن موجودة للتمدد أو للإكسبانشن. which ده برضه advantage يمكن مش موجودة في مدن تانية. لو شفنا مثلا بيفرلي هيلز ما عندهمش أي مكان لإكسبانشن ولا حاجة، ولكن بالنسبة لبيربانك في أماكن ممكن يعملوا فيها. مظبوط، في عندنا كتير. challenges عندك a lot of تحديات، يعني مش سهلة المواضيع دي. يعني الإسكان والهومليس مشاكل صعبة الحل، يعني ما هيش. لا بس في ممكن تتحل، بس المشكلة ان احنا نقدر الستيت حتى عندنا مانديتس كتيرة قوي وحاجات كتيرة هم بيعملوها they don't check مع السيتيز يشوفوا ايه، لان هم عندهم المانديتس بيعملوها، مش بيهمهم ساعات ان الافكتس الترافيك الافكت الباركينج. وفي حاجة جديدة دلوقتي طبعا طالعة الناس ابتدت تشتكي عليها، ان عشان الاي دي يوز اللي هم بيبنوها في الجراج وتعمل كونفرجن والناس عايشه ما فيش باركينج ريكوايرمنت طبعا. فدلوقتي في الستريتس اصبح ما فيش باركينج. فالنيبرهود الشارع بتاعك كان زمان بيبقى فاضي وحاطط عربيتك في الدرايف واي، بس دلوقتي عندك 6-7 عربيات في نفس البيت. فدي الحاجات دي كلها بيعملوها الستيت تقول لك اوكي يور مانديتد لازم تعملها، بس دلوقتي كلنا we're starting to see the end result. هل بيبقى في communication بين السيتي زي سيتي بيربانك والستيت عشان طبعا يشوفوا برضو الافكت لكل القرارات او القوانين اللي الستيت بتحطها، او هو لا في فويس للسيتيز مع الستيتس؟ وطبعا في assembly person بيبقى موجود من السيتي، موجود في مجلس لا ما عندناش حد من السيتي كونسل، بس في حاجه اسمها ليج اوف كاليفورنيا سيتيز، فكل السيتيز عندها وان ليج بيتقابلوا عندهم different committees. بس اما يكون عندك relationship مع الستيت اسمبلي او السنت، and this is the part where I'm fortunate to have because I have really good relationship معاهم. ممكن request quarterly meetings وتقول لهم عايزه اتقابل معاكم، عايزه اشوف ايه بالظبط ان انتوا what's coming up, how it's going to affect Burbank. يكلموك قبل ما حاجه تحصل، يقولوا لك في بيل احنا بنشتغل عليه، فلازم يكون في لاين في تفاهم الاول قبل ما يعملوا اي حاجه. الإديوكيشن، هل انتوا ليكوا سلطه على المدارس ولا خاصه؟ Do you have authority over the education or it is belong to the county or the state or what? The schools belong under the state. They get their funding from the state, but we have communication with them to help with like resource officers on campuses. We pay for that. We have also what we call joint agreement. لما يكون عندهم project مثلا عايزين build a new field، ممكن السيتي تقول اوكي we're gonna invest معاكم، بس احنا هنستعمله وانتوا تستعملوه، so يكون مع بعض احنا الاثنين. so ما بنقدرش نعمل لهم احنا حاجة، بس we have الريليشن لازم تكون كويسة معنا ومع طبعا. المدارس علشان احنا محتاجين يكون عندنا جود مدارس في السيتي. معنا تليفون تاني من دينا. مساء الخير يا دينا. سلام، ازيكم عاملين ايه؟ الحمد لله. طيب كويس. احنا very proud of زيزيت وبنهنيها، وبس كان عندي سؤال أسألها. سواء أنا ساكنة في بيربانك أو ساكنة برا بيربانك، إزاي أدعمك أو إزاي how can I support you, how can I make sure إن أنتي تكسبي ربنا معاكي. بس إحنا كنا عايزين نشوف، أنا والعيلة عايزين نشوف إزاي ندعمك. How can we support you? Good question. Thank you. Thank you. زيزيت، ازاي ندعمك؟
في حاجات كتيرة ممكن تتعمل. طبعا أول حاجة لازم لو حد عنده friends أو عيلة في بيربانك لازم أولا نتأكد إن هم register to vote. لو هم مش register to vote، لو عزلوا في أي حتة غيروا اسمهم أو أي حاجة لازم يجوا أونلاين تعملوا register من جديد. والآخر يوم للregistration عشان يعملوا vote October 24. فالديت ده is very important إن احنا remind everybody. حاجة تاني عندي اليارد ساينز لو هم عايشين في بيربانك ياخدوا اليارد ساينز، ممكن ياخدوا اليافطة يحطوها قدام البيت. وبعدين طبعا ازاي يحصلوا عليها؟ طيب عندي الويب سايت بتاعي زيزيت.com زيزيت.com كل الانفورميشن بتاعتي على هناك. حاجة كمان دي مهمة جدا جدا في أي كامبين. I have to raise a lot of money. Sure. So for this campaign, I have to raise close to $70,000 علشان أقدر أبعت فلايرز لكل الكوميونيتي. لازم أعمل 3-4 التكاليف بتاع الدعاية اللي بتعمليها. مظبوط. كل حاجة طبعا أي حاجة printing أي حاجة كلها regulated by ال FAPC فلازم أعمل كده. فالدونيشن حتى لو $20 $25 أي حاجة عندي اونلاين. فمن خلال الويب سايت ممكن يعملوا دونيت ان المبلغ اي مبلغ قليل او كتير بيساعد. مزبوط. فما فيش يعني مش ما فيش مينيمم لاي حاجه اللي تقدر عليه ممكن تساعد. مظبوط. الماكسيمم دونيشن عندنا $500. فعايزه افهم لان في ناس كتيره في سيريز كتيره الماكسيمم بتاعها بيكون 1500 1000. احنا عندنا بيربانك 500 فما نقدرش ناخد اي حاجه اكتر من one person. لكن لو واحد ومراته يبقى 500 1000 فدي عشان في عندنا a lot of restriction فبيبقى صعب ان انت to raise as much money. A lot of money. You have to have a lot of people donating. I see. Yes. Good. So that's thank you. كان في مشكلة تانية ترافيك. في حتت في بيربانك ترافيك فيها مؤلم وفي حتت بتبقى معقولة شوية. في أي ايديا ازاي؟ بس هو الترافيك يعني وحش في كل لوس أنجلوس بصفة عامة. لوس أنجلوس أورنج كاوني كلنا يعني بنسفر من الموضوع ده. هو هقول لك حاجة حصل حاجة الترافيك في كل حتة مظبوط بس في حاجة حصلت بعد البانديميك كلنا we're really paying attention to it. بعد البانديميك الناس وهي سايقة it's almost like they feel عندهم الرايت الشارع ده بتاعهم طبعا and the speed بتاعها بيعملوا very very bad speed causes a lot of accidents. حتى على الفريواي if you noticed like people are speeding very bad on the freeway. So دلوقتي احنا مع البوليس ديبارتمنت especially على جلين اوكس عندنا very bad speeding. كل اليونج جنريشن بيشتروا الBMW والمرسيدس وعمالين بقى بيسبيد بطريقه مش كويسه. وعندنا كان لسه 4 ماتوا في very bad accident في جلين اوكس عشان واحد سبيدنج ودخل فيهم كلهم ماتوا. فاحنا دلوقتي we're doing a lot of education مع البوليس ديبارتمنت من المدارس بنبتدي فيها نعلم الأولاد والparents كمان لازم إن هم يعلموا أولادهم عشان السبيد we're gonna have to be starting to give more tickets. We're gonna have to start being after them because it's causing a lot of accidents. The other traffic مثلا عندنا في Olive for example ده الشارع اللي هو رايح جاي من 101 لحد الهيلز. المترو كان عايز يقفل one of the lanes ويعملوا بس dedicated لباص اسمه BRT rapid bus. It's okay إن احنا عندنا buses. It's very good لازم يكون عندنا reliable buses. بس المشكلة عايزين يقفلوا لين بحاله علشان بس أوتوبيس يروح ويجي ومش عارفين هيروح يجي كام ساعة. بالظبط. فأنا كنت واحدة من الناس اللي هم عندي في كميري كنت عليها اسمها Vision Burbank and we fought very hard إن ما ياخدوش اللين بتاعنا من Olive وإن هم يقفلوا ده لأن البيزنسز كلهم كانوا هيعملوا سفر من الباركينج ما كانش هيكون موجود. والسينيورز عندنا apartment seniors كتيرة هناك فما كانوش هيقدروا يطلعوا ويدخلوا سهل من الباركينج بتاعها.
فكلمت السوبرفايزر بارجر شي اندورس مي باي ذا واي بتاع السوبرفايزر بتاعتنا، وكلمت المترو تشير وعملنا ميتينجز معاهم. فدلوقتي الكونسل قال اوكي ما تجوش جنبنا، احنا مش عايزين ناخد لين من اوليف، لو عايزين تاخدوا اوليف تعملوا ميكس فلو لين، يعني يبقى للعربيات والاتوبيس. ففي يبقى حاجات الباصات والترافيك العادي ماشي مع بعض. ففي حاجات كتيرة بتحصل، في ناس ما بتعرفش عليها. طبعا. بس دي حاجة أنا very involved معاهم. good. قبل ما أقفل البرنامج تحبي تقولي إيه؟ your last word معانا. عاوز عندك أسئلة لينا وإحنا نرد عليك؟ No, thank you. أنا حقيقي very thankful إن أنا قاعدة هنا معاك طبعا. You know أنت طبعا very well known and you do a great job for the community, the Egyptian community. So I'm very thankful إن أنا هنا and give me the opportunity. I'm proud to call myself an Egyptian and proud to say that I want to represent the Egyptian community. And I think I'm the first Egyptian woman to run for office in city council, local government. فدي حاجة كبيرة بالنسبة لي قوي إن أنا representing my community، إن أنا I represent the name. I want people to know I'm always here to help. I'm always here to take care of their needs. And I want to do this because I really care about Burbank. And I want to do the best for the community. And I need your support. I need, people to stand behind me, make calls and tell their neighbors, tell their friends about me. And inshallah, I know one day I'm going to come back and tell you I made it and you can interview me. And you're the mayor. I'm the mayor. We're proud of Zizit. We're proud of this Egyptian young lady that puts a hope to all of us, as I told you. If you have a goal in your mind, if you have a desire, America is the place. And that's why I brought up Zizit today to show us how hard also she worked for it. There is nothing really easy to come. However, if you work hard, if you know your goal, but another thing which is really what's beautiful about this country, as you work hard, opportunities will open up, and because you're working hard, you're easier to get the opportunity even if you weren't around or if you were not there. So دايما بحب السكسس ستوريز دول عشان بيدونا امل كلنا، سواء كنا ميد ايج كبار صغيرين. if you put your goal، اذا حطيت هدف لنفسك، اذا اشتغلت هارد، ما فيش شك البلد هنا بتدي فرص كتيرة لنا ان احنا نتقدم ونبقى احسن ونحقق اللي احنا بنحبه. يعني بتحب انها تخدم المجتمع اللي عايشة فيه، بتحب تخدم الناس اللي موجودة فيها، وده واضح من عدد الاندورسمنت، الناس اللي هم كاتبين اساميهم وصورهم. لو تروحوا على الويب سايت بتاعتها هتلاقي حقيقي هتبقوا يعني فخورين جدا ان العدد الضخم ده من الناس الكبيرة والمسؤولة وراها وعايزينها تنجح وعايزينها تعمل الحاجات دي، مش جاية من فراغ يعني. فاحنا كمان فخورين بيكي، وان شاء الله ترجعي لنا بعد ما تنجحي وتدينا كده شويه الفيجن بتاعتك للسيتي اوف بوربانك. واعتقد سيتي اوف بوربانك lucky to have you for that position ان شاء الله. بشكركم جميعا. صلوا من اجل قناه لوجوس، صلوا من اجل هذا البرنامج، من اجل مقدم البرنامج، واشوفكم بخير ان شاء الله in a couple of weeks.